لك شو مبين بعلمي لاقيني بالبيت. لك ما دق لي جدي قال لي نزال ريش العربية لأنه نيقة، إذا ما بريش له إياها كل يوم بيموت. والله جديدة بعدها بس. شو هيدي فورس فاكن؟ Sorry؟ عفوا؟ ماركتها فورس فاكن؟ شو اسمها؟ أول شيء اسمها فولكس فاجن. ايه مش هي؟ فولكس فاكن. بعدين هاي بوجو. إيه طيب ماشي الحال هلا. شو هالقد يعني؟ ماشي. ايه ليه؟ إيه. تابعت امبارح شو صار ب United Space؟ ايه United وين؟ United Space. والله منك بالكوكب كله انت اليوم. United Space؟ بامريكا. United States اللي هي ايه شو؟ يا لطيف، من بعدهم ما حدا يعمل erection عادي. يا من بعد الامريكان ما حدا يعمل erection. شو ال erection؟ كل واحد هيك. شو ال erection؟ انتخابات، شو اسمها؟ Election بالال. ليش هديك شو معناتها؟ والله؟ ايه يا لطيف. مزبوط. كبيرة. ايه مزبوط، ما بتنقال. مزبوط. عدول انا انت تبعتهم؟ انا اللي تبعتهم. انت مع مين كنت؟ مع ال Republican ولا مع الديمقراطيان؟ ديمقراطيان؟ الحقيقة بدي، لمين هيك كنت ميال؟ للديمقراطيان؟ ديمقراطيان ولا هذيك الثانية؟ شو فرق انا معي؟ انا جايني منه. وحياة عادل وعباس ما لك يمين تحلفني. ليه؟ انا عارف انه كرامب بده يربح. كرامب؟ حق محسومة. ترامب عباس؟ ترامب مزبوط. ايه ايه لانه بس على شو حسمها انت على اي اساس؟ لانه هي ما لها حظ هيدي كلينتون، ما لها حظ. مين كلينتون؟ شو مين كلينتون؟ منك عايش بهالبلد؟ المنافسة مين هي اللي عم تنافسها؟ كلينتون. ايه هي مرته لنبيل كلينتون. نبيل؟ ايه ما عامل لها عمايل هو. مين نبيل؟ ما هي كيف نقطة اسهمها؟ لحظة لحظة لحظة، أول شيء ما اسمه نبيل، اسمه ويليام بيل يعني. بعدين بيل بيل كلينتون بال L مش بال R. عيب عادي، شو هالحكي؟ شو عيب؟ ما فيك انت بتحور وبتدور وبترجع على هالكلام هيدا. اي كلام؟ هيدي اللي عم تقولها شو بال R؟ بال R. لك عيب بقى، ما بتنقال. بيعمل لك مش بال R، بال L. بحرف، مش بحرف حرف ال اللي هي الله ماشي الحال، الله مرق لي اياها. ايه مهم. بعدين تعالى شو ليش اسهمها يعني؟ شو خص اسهمها المرة؟ لك اسهمها من يوم ما عمل فيها القصة هيدي جوزها نبيل؟ لك ايه هيدا شو اسمه؟ نبيل، ما هلا صلحت لي اياها، قلت لي بيل. بيل، ايه بيل. ايه المهم شو عمل فيها؟ شو عمل فيها؟ قصته من ورا هيدي علاقته بمنى توينسكي، شو اسمها؟ منى توينسكي؟ ايه منى توينسكي، ما كل العالم عارفتها. اسمها مونيكا لوينسكي. عم بدي سنة لاقولها هي عادي. ايه شو؟ ما بتزبط معي. عملوا هاي القصة؟ هاي العلاقة، ما هيدي عادي. انت الامريكان ما بتعرفهم، الا شغله مثل هاي لها علاقة هيدي بالشخصية بتقشط على طول. طب هلا انه شو جايني من الخبرية كلها عباس انا؟ هلا المهم، مهم شو في؟ لانش ما لانش، مش انا وياك اليوم؟ ما البحر عالي ما بينظهر. بحر عالي؟ لانش غدا، ما قلت لي بتيجي لانش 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 اللي هو لا ما في غدا اليوم. ما في غدا؟ شو اخذ وجه؟ والله maximum قهوة، maximum قهوة. طيب okay، مع شوية baby food عندك؟ ما تقول لي ما عندك baby food. شوية baby food؟ شو ال baby food؟ Baby food له baby food هذا البسكوت البني بيجي ملون بني على اشقر. Petit four. شو ها؟ Petit four. ايه okay. وبعدين هيك حمر ايديك من فوق. ما خبرتك؟ ما خبرتني مع شيء. قصتك برغشة هلا عن جديد؟ يا لطيف، كل برغش عباس عم بتبكيني، عامل تحصينات بالبيت كله معباه. ما في. شو هيدا؟ ما هول ال mosquitoes عادل بيلطشوا وبيهربوا. Mosquitos. Mosquitos مثل كانهم جايين على الموستيك، مياو وبيضلوا رايحين. بس شو كل عقص عباس؟ بتشوفوا حبيبي شيء جديد هذا عندي. انا بقول لك الحل عندي. من شو؟ قبع البوركوان اللي عندك وخذ نتيجة. هذا بيجيب ريحه، بيجيب كمخه. اي بوركوا؟ البوركوا الخشب اللي مركبة بالارض. باركيه؟ الباركيه. بوركوا؟ ايه، حط محله بلاطون. واي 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 واي. بلاطون بيحجب كل هاي الروايح، ما بيعود بيعمل شيء. بلاطون؟ ايه الحجار، حجار شو اسمه؟ بلاطون؟ لا بلاطون، ما هو هذا بيجي مبلط بلاطة منه فيه حجر بلاطون بحطوا له هيك. بس مش رح احط بلاطون، بدي احط باركيه. لا خي حطها انت مثل ما عم بقول لك، وخذ عندي انا بعرف لك اثنين ولا احلى من هيك. مين؟ بيشتغلوا فيهم. مين؟ بتنقي. انت ما بتعرفوا لا شو اسمه لريشار؟ ريشار شو بيه؟ ريشار قبضاي. ايه ايه بس ما بتروح لعند هذا ال professional. اييه لجيسكار شو اسمه؟ Professional. Professional فاشل، ما له علاقة لا بالبطون ولا بالخشب ولا بالطريات. بروح عند ريشار. بتروح لعند ريشار الاصلي. ايه بيركب لك اياهم هو. مثل ما عم بقول لك. بعدين تعال اقول لك شو في؟ بدي خبرك شغله، توعدني وعد شرف وحياة عادل وعباس، وحياة عادل وعباس انه بتضل top secret بيني وبينك. واقف واقف عني. شو بك؟ بدي خبرك صار top secret يعني top secret يا شو قلت اني ليه؟ مطول ها؟ عم طول؟ بلشت تنقهر مني، انت بتنقهر مني عادي. على شو بدنا نعملها؟ كل عمرك تنقهر مني، بس شوفني طالع طلعت بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي. شو المقاديف؟ شفتك فوق وشفتك تحت العباس. اه والله؟ لانه انا بلبل بالانجليزي وانت ما بتحكي انجليزي. شفتني فوق شفتني تحت. انا دوري. انا دوري؟ ايه. طيب ليك عادل، انت عم تعمل هيك، عمول هيك. I saw you جاكسس. عيب عليك. بقول لك هولي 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 هيلي برازيل. احلى عدول. شو؟ هولي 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 لإلي يعني. هي بيقولوا هولي. شو عبس؟ شو عدول حبيبي؟ شو؟ أول ماتش اليوم. شو؟ شو؟ مين عم بتشجع؟ كوستاريكا. البرازيل. مين بدي شجع؟ منك شايف انت اللي من فوق لتحت؟ حلو. لك مثلك بدي شجع ايطاليا. ايطاليا؟ ايه ايطاليا. اسمه ايطاليا. لا ايطاليا بدهم يطيروا من اول دور. فشرتوا ليه؟ ليك مين في معنا؟ كالامار، فريد، خوريو. وقف. شو؟ واقف واقف. طول بالك عم كفي لك. لا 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 واقف واقف واقف. تفضل. شو هني هول اكله؟ اكله اكله اللي تاكلك اكله. شو أكل... مين كالامار؟ هذا المهاجم تبعهم اللي بيلعب ببرشلونة حد ميسي، شو اسمه؟ نيمار؟ نيمار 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 كالامار صار؟ اللي هو مين فريد؟ هذا ما بغلبط فيه، هذا الرقم 9 تبعهم. فريد. فريد فريد. ومين خوريو؟ الحارس شو اسمه؟ خوليو. ايش قلت انا؟ خوريو يا خوليو. ايه okay حبيبي عدو. لكن مثلك انت شو؟ لحق لي بروتيلي وما بروتيلي، شو اسمه؟ بروتيلي؟ شو اسمه هذا؟ بالوتيلي. لا الاسمراني هذا. ايه بالوتيلي لعيب هو، بس رح تطيروا عادل. فشرت عدول. ايه خايف من المنتخبين. مين؟ يعني مشخشبن لي راسي. ليك هن اصلا في كذا فريق كذا منتخب قوية، في اثنين ما في غيرهم عادل. مين؟ جرمانيا وال واقف واقف. شو؟ مين مين؟ جرمانيا. مين جرمانيا؟ Germany اسمه عباس. بالعربي شو اسمه؟ كيف؟ بالعربي شو؟ المانيا. المانيا جرمانيا يعني. شو قصتك عادل؟ بفكر فيها نتفه. مين الثاني؟ برتغاز. يا عين. شو بك؟ مين برتغاز؟ البرتغاز اللي بيلعب معهم هيدا شو اسمه؟ برتغال اسمه. رونالدو شو اسمه؟ رونالدو رونالدو رونالدو. برتغال. كيف برتغال؟ شو بيحكوا؟ شو لغتهم؟ ايه؟ شو بيحكوا اللغة تبعهم؟ برتغيزي. ايه برتغيزي يعني برتغاز. عمى يا لطيف يا عادل، بده يصير كرفان له اول ما له اخر. عباس شو خص الكرفان؟ عادل انت ما رح تتعلم لغة، ما رح تتعلم شيء، شو خص الكرفان؟ رح اقول لك شو خص الكرفان. شو الكرفان؟ الكرفان هذا اللي بيحتفلوا فيه. كرنفال؟ كرنفال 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 كرفان؟ هيدي معك حق فيها، okay بنزيحها على جنب. كتر خيرك. بدها تولع ريو دي جانيرو. ريو دي جانيرو. ريو دي جانيرو. دي جانيرو. دي جانيرو، اضرب واطرح، شو قصتك انت؟ ايه هونيك كله تبع السمبادا وما السمبادا. سمبادا؟ السمبادا؟ ما هي سامبا يا لمبادا. ما هني السامبا شو بيرقصوا؟ سامبا ولمبادا. جمعتون سمبادا؟ صح بتصيب اثنين يا عدول. حبيبي ما فيك بس تشوفني طالع طالع بالانجليزي بكسر لي مقاديفه. المهم عدول لا لك هيدا يا ريت في هذا لعيب ما اجى منه على البرازيل. اي واحد؟ بيليه. بيليه؟ وحياة عادل. عباس انت منك واعي له. لحظة لحظة، كلهم حرفيا عم تغلبت فيهم؟ بيليه شو اسمه؟ اسمه بيليه. بيليه اسمه؟ مش بيليه. مزبوط بيليه. لعيب. ايه كثير مهم. هيدا الشامبينيون. هيدا شو؟ شامبينيون البطل. شو شامبينيون؟ لك البطل البطل يا عادل. champion. champion champion شامبينيون. champion يا خي ما تعلمنا فرنساوي، ماشي الحال champion ماشي. بيليه كلهم حرفين، كيف لا قال لك اسمه المزبوط انت؟ اسم مين؟ لحظة لحظة اسمه لبيليه. انت بتعرف اسمه المزبوط؟ اكيد بعرف اسمه المزبوط. انا اللي بعرف اسمه المزبوط. شايف اذا بتقوله مزبوط بقتل حالي هلا. بقتل حالك؟ بقتل حالي هلا. اقتل حالك لكان. قول اسمه. ادسون ارانتس دي ناسيمنتو. العمى شو لكان؟ اقتل حالك و I saw you جاكسس. تيجي تحضر عندي؟ ايه ركبت بلاستر جديدة. بلاستر؟ ايه شو بلاستر ولا؟ الشاشة الكبيرة بلازما اللي هي اتا تاتا برازيل اتا اتا بارازيت. يلا بارازيت بارازيت. طلع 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 واعطيني رايك. حلو هالمحل، منين حاضي فيه؟ لك انا بحياتي ما بغشك لك عادي. هذا من اهم المحلات. حلو. ليه؟ هلا انت بعدك هون على البار. اهم محل هذا، هذا fantastic عادي. فون؟ fantastic يعني ايه يعني؟ fantastic. fantastic fantastic fantastic. المهم عدول انت بعدك برا على البار. ليه؟ شو يعني؟ فوت على ال super night club لجوا وشوف. club؟ ايه هلا بعد ما اشتغل. club club. ليش قلت انا؟ club. club club ليه هي؟ club. ايه جوا عدول، اتركها اتركها هلا رح نفوت. ما جايتك هيديك، يلا طول بالك. Cheers. thank you حبيبي. ليك ليك التهزيم، cheers وما cheers وكذا. drop عادل drop. cheers. drop حبيبي drop. ليك ريس؟ كيسك عبس. حبيب القلب انت. هلا هون شو ال system يعني؟ عدول هيدا هون. ايه. هلا بنقعد، انا قايلها من امبارح. ايه. قلت لها انا جاي انا وصاحبي، وحده تعرفت عليها امبارح. جيت لهون انت هلا. رح تجي لهون هلا. شو بنعمل نحن؟ شو؟ نحكي معها كلمتين. okay. نفتح لها بينوكيو. شو بينوكيو؟ بينوكيو هي القنينه الصغيرة طبعا نص ساعة هيك كذا لندردش. بيكولو. شو ها؟ بيكولو. شو قلت اني بينوكيو؟ بينوكيو. اما شو اخذني على بينوكيو؟ مهم عدول. ايه. اذا مشي الحال اذا ايه لذيذة نسفقها دغري قنينه شامبينيون. يا عيني عليك. مثل ما عم لك قنينه الشامبينيون ما عطت قيمتها لحدا. غلطت فيها يعني انا؟ شامبين اسمها. شامبين ولا شامبوان؟ شامبين. شامبين عبد. اوه والله حبيبي، how are you darling? ليزا. I miss you so much. Hello. Hi ليزا. Hello. How are you? Good. I'm friend with عادل. عباس. طلع How are فيها. you? Good. حلوة كثير. طلع فيها. Hellos. I miss you. أنا I miss you too. عباس عادل. روسية؟ شو روسية؟ هيدي من خستان عادل. خستان؟ ايه خستان، ما سامع فيها؟ أنا بعرف كذا خستان. ايه ما هي إن في كذا خستان، هي من خستان، من وحده منهم، بس ما انا عارف خستان الفوق خستان التحت، ما بعرف. فظيع. عدول ليك طلع فيها، شيلها شيلها وحطها من فوق لتحت. شلتها وحطيتها. عندها sexperience إلى اول ما إلى اخر. ها ليزا. sexperience؟ خبرة. experience. experience؟ sexperience، ما هي بتلعب لك القصص كلها عدول. قوية. ايه هي like you. ايه. I like him too. ايه. يا حبيبة قلبي يا I'm ليزا. late حبيبي. No, you are not late. انت هلا هلا بعد شوي we'll go نتعشى. إيه بس قبل ما نروح نتعشى بدنا نفوت لجوا على الكراب، تعملي لنا شوية club club. الكراب بدنا نعمل شوية ستريبتيز. ستريبتيز. You want striptease? ستريبتيز هي بتقولها هيك يا عادي. لا عم تلقطها غلط انت. ستريبتيز شو هي؟ tease tease. tease يعني خليها ستريبتيز لفحلك فيها هيك. ليش tease؟ إيه؟ Of course darling. إيه. At what time you wanna go? هلا بنفوت No. بناكل. لا ما نفوت هلا لجوا نرجع بناكل. هذا شو الكاس قصته هذا نازل فينا شيء؟ Thank you. ايه ايه thank you ليزا. Thank you حبيبي. What's this? Vodka? На здоровье. На здоровье. I love vodka. تشيز برجر. ليكي. You know I love bald guys. اوه شفت؟ شو؟ الرجل الذهبي، انا قالت لك بتحب الرجل الذهبي. Gold. لا gold. مش gold. Bald bald. Bald اقرع. Bald اقرع يعني؟ اه طيب بتحب القرعان، شو هالمشكلة؟ ليزا. Yes حبيبي. بدي اياكي تهتمي بخيي عادل، خيي عادل هذا my brother، هذا from soul to soul، يعني نروح للروح. نروح للروح. بدك تفهم علي. What's your name? عادل. عادل. عادل هذا مهم كثير. Don't worry عادل، I will take care of you. I will take care of him. Okay بدك تنغنش، بدك تنغنشك شو اسمه؟ طيب طيب بدك تاخذك يمين وشمال. بدك تاخذها بطعميها سمك؟ ما بتحب السمك؟ بسألها. بدي طعميها. شو رايك نروح عشية انا وياكي وعادل eat saumon fumé؟ حبيبي who's Simon? I cannot three of you. I told you, you and your friend. Saumon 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 fumé مش سيمون. Saumon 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 fumé saumon fumé بسومون. عشت. هذه اللي تبعيتها شو هي؟ Saumon خلص. ضيعتينا. Salmon you mean? ايه salmon. Salmon. Salmon, yes حبيبي. I know, I know you want to feed me ليزا well. What smell you put? كيف؟ What do you mean? What's perfume? What's شو اي perfume؟ اي ريحه حاطه؟ Perfume بس هني بيقولوا perf شو هي؟ قوليها لشو؟ Perfume, what's wrong? What's perfume? What's per شو هي الريحة اللي حاططيها منيحة حلوة؟ It's really nice. This is my smell, my perfume. هي You like it? I like it. I will give it to you. شو بدك ت give it انت كمان؟ الله اكبر، ولا ليلى يا عادل رح نروح فيها. طيب You want to leave now? هلا هلا بنفوت على ال night club. حاج تقول كراب ولا تبع ستريبتيز وكذا، بنضل رايحين يا خي. ليش ما بدي Then اقول؟ we go to eat. ايه we'll go to eat. عادل. Yes. I saw you jaxes. يا حبيبة قلبي. What? سمعت شو قالت؟ What? شو قايل له عباس؟ قايلة قايلة اللي ما بينقال. هاتي لنقولها بعد انا وياه. واحد، 1 2 3. I saw you jaxes. يا حبيبي. ساعة؟ ما تواخذني عدول. شكل شو هذا ال AC قوي هون صار؟ ال AC؟ كانه قوو؟ AC AC لك التبريد. AC. ليه هيك منك بردان ولا؟ لا يمكن لانك انت رحت على الحمام وجيت هلا هونيك صار. bonjour عدول. كيف؟ bonjour. bonjour bonjour. نحن بنص النهار يعني، لا صبح ولا مساء. مزبوط. بالنص. مزبوط، يا bonjour يا bonsoir. عدول هلا انا ما رح اقعد كثير معك، بكفي فنجان القهوة. ليه؟ لو بدي اروح شوف هيدا رايان. مين رايان؟ لا هيدا دارس بامريكا موسيقى، عنده اهم فرقه سيمفونية. شو فرقه شو؟ ده فرقه سيمفونية كبيرة. سيمفونية؟ شو كيف يعني بيوقفوا الفرقة كلهم بشدوا السيفون؟ بيوقفوا الفرقة كلهم بشدوا السيفون، عم تنكت؟ شو سيفون؟ سيمفونية. السيمفونية 140 عازف. سيمفونية. سيمفونية، شو قلت أنا سيمفونية؟ sorry عبدول. ليش هو عازف بدق يعني؟ هو أهم pianist. pianist؟ pianist قوي ايه. pianist pianist. يعني بيانو بيانو بدق بيانو. pianoist بتصير. pianist. pianist اللي هي. هالقد والله شاطر هو؟ عادل جاي لهون بده يعمل العمايل. لا شو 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 عم يعملوا له بربر جنجا لاول ما واي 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 واي. شو عم يعملوا له؟ لك شو قصتك كأنه قلنا شيء ما بينقال. شو شو؟ بربر جنجا بربر جنجا. شو اسمها هيدي؟ بروباغندا بروباغندا. شو اسمها؟ بروباغندا. عم هي بدي سني لاقولها. بربغندا؟ بربر جنجا اسمها. إيه حملة إعلانية عادي. شو لكن؟ والله ما هو ال dommage تبعه عدول. شو ال dommage؟ كل كلمة بدنا نوقف عليها عادي. بس انت عم تقول شو لا انجليزي بتعرف ولا فرنساوي بتعرف؟ شو ال dommage؟ مجاله بالشغل شو بيقولوا؟ domaine. domaine اجتماعي هيدا. لا ضمان هذاك ضمان. ايه طيب okay okay بالضاد. okay مزبوط بال domaine تبعه له. ومين في وراه؟ مين داعمه؟ مين داعمه؟ بيل كيكس. ايوه مين بيل كيكس؟ تبع المايكروويف شو اسمه؟ مايكروسوفت. مايكرو بيل جيتس. بيل جيتس، بيل جيتس مزبوط. جيتس بالتاء مش طيب بيل جيتس، بيل جيتس هو داعمه؟ داعمه قد ما بدك عادي والله. ايه وراه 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 قد ما بدك. هلا بدك تروح معي ولا بدك تضلك هون؟ بروح بس ما بدنا ناكل؟ لك هلا بدنا نقعد ناكل عادي. هلا بنمرق على الطريق بناخذ شي take away دغري. take away؟ لك ايه هاي المطاعم اللي بتعمل take away، take away، take away. ايه صح مزبوط take. شو بدنا ناكل على الطريق هلا؟ شي سندويشه شي قصة؟ هلا بناخذ fresh burger ومضرع. لا واقف واقف لحظة، شو بدنا ناخذ؟ لا بالاكل بتعرف ولا بالكلمات بتعرف. شو ال fresh burger؟ fresh burger السمكة هاي اللي بتجي بالهيدي. fish burger، fish burger، fish burger. طيب fish burger ناخذها مع فريك. اوه معلم، شو فريك؟ بطلت تعرف شو برغل؟ برغل؟ حدا بحط برغل مع السمك؟ شو بحطوا لك؟ فريك بطاطا فريت زكزكت لي. ايوه شو زكزكت لي؟ يعني بالضبط مزبوط. exactly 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 exactly. تفضل لك روح حني انت بقى ولو عادل وحياة الله انت بتدوخ لي دوت. انا بدوختن. حطوه بالاسانسير. ذكرني هلا بس نخلص من الزلمة نجيب اللمبادير. اي لمبادير؟ اللمبادير هذا اللي بده يحطه باوضه النوم. لمبادير؟ ايه شو اسمه لكان؟ روح يا عمي، بتعرف شو رح انزل على الدرج انا. والله نزل على الدرج؟ ايه شو؟ شو في؟ I saw you جاكسس عادل. كلك ذوق. ايه كلني ذوق، روح هلا على الدرج بدي سلامتك. استوديو later. شو استوديو؟ شو استوديو؟ الاستوديو later يعني بشوفك بعدين. see you later، see you. قلت استوديو انا؟ عملت لي اياه لقلبي. 7 20 نسيت الباسبورت. باسبورت؟ لك ايه؟ باسبورك وين نسيته؟ لك باسبوري نسيت هيدي الكلمة هون، الباسبورت اللي بتفتح التليفون. password، password. إيه شو قلت أنا؟ باسبورت. okay باس مزبوط. طب قلت لي اياه. خلص هلا ببعث لي اياه بعدين. خبرني. عدول. حلوة؟ سفرة؟ لك بتاخذ العقل. وين رحت أول شيء وين؟ أول محطة كانت United Kingdom. نعم. قعدت فيها. وقف. وين؟ United Kingdom ما سامع فيها؟ بريطانيا المملكة شو اسمها؟ United Kingdom. شو قلت أنا؟ Kingdom. يي أنا قلتها؟ أنت بقى تعدي. المهم عدول. حلوة. يومين ثلاثة. لندن ما لندن. لندن دون ما لندن دون. لندن لندن وحدة. لك لندن دون، كيف في واشنطن لندن دون. مرق لي إياها هلا. المهم عدول. خلصت من هونيك. وعلى فاريز دغري. صار معك فاريز؟ قد ما صار معي شو؟ على المشي؟ على المشي صار معي فاريز. شو؟ العاصمة تبع فرنسا شو اسمها؟ باريس. هذه اللي فيها باريس، باريس. نشزوليزيه، شو اسمها نشزوليزيه؟ شانزليزيه. شانزليزيه هاي قد بدي سنة لأولى. باريس. قعدت يومين عادي. ايه باريس، باريس. حلوة باريس. قعدت يومين. خلصتها. يا رحت انا هونيك، يا حبيبي يا حبيبي، مين شفت هونيك؟ مين؟ صاحبنا السلم. لا شفته. قعدت انا وياه لا جريج. ايه والله. زوزو ما شفته لزوزو؟ زوزو حبيبي، زوزو اخر ليلة اجى. ايه اخر nightmare مرق لعنا هو. nightmare؟ اخر ليلة شو هي يعني؟ اخر ليلة يقول. اخر ليلة، اخر ليلة اللي هي بس مرقه معي nightmare. المهم شو بدي فيها؟ اخر night. ايه اخر night، اخر night. ايه. خلصنا انبسطنا نحن وياهم وطرت دغري لوين؟ على اسبانيا معلم. عم تحكي جد؟ رحت على اسبانيا. لك انا كنت حاكي مع واحد على اساس يحكوك من بيعملوا معك مقابله. عملوها؟ ما خبرتها؟ بباريس. ساعة ونص عملوها. حكي معك؟ حكي معي. ايه عاد. ورحت وعملت المقابلة، جنوا فيي. ايه. وين عملوها معلم؟ وين؟ بكارلو مونتي راديو. مزبوط. ايه ايه. لا وقف وقف. شيء بياخذ العقل. وين؟ ليه ببزوا عيونك بس نقول كلمة مثل كأنه حكينا شيء غلط؟ اي انا محطة اسمها كارلو مونتي راديو، شو اسمها؟ راديو مونتي كارلو. شو قلت أنا؟ كارلو، عم قلبتها قلب كلها سوا. عم بقول ضيعت ما انا حكي معهم. اوه مزبوط، معك حق عادي. المهم ايه. خلصتها ورحت لكفي لك بدغري، مبسوطين. حلو المقابلة. قد ما بدك. okay. فتنا وكذا سيرتنا وكذا. شو لكن ولا okay. المهم نطيت على اسبانيا ريس. اسبانيا حلوة. وين رحت؟ إبيزا شيء حلو كثير عادي. قد ما يعني قد ما اوصف لك اكثر. مين؟ شو مين؟ إبيزا. لمين؟ لمين؟ ليه راسك هيك بيروح على القصص؟ منطقة، مدينة، شو اسمها هي هذه اللي باسمها؟ إبيزا؟ إبيزا؟ هديك إفيفا. لا إبيزا. ما في إفيفا؟ إفيفا اسبانيا. إفيفا اسبانيا، أنا قلت إبيزا؟ ايه هي إبيزا. إبيزا. بتقعد هونيك على الدور. ما صار لي ما كان في برشلونة، مو برشلونة. شو خص برشلونة؟ بدي اقعد هونيك لحتى احضر برشلونة شيء وإبيزا شيء. المهم قعدنا هونيك كمان 48 ساعة. ايه. طرت من هونيك لوين معلم؟ على ايطاليا. على ايطاليا. برج بيتزا بياخذ العقل على الدور. والله يا بيي يا بي، هل هيك عادي هيك هيك كل يوم عن يوم بيعمل هيك. vegetarian ولا four cheese؟ vegetarian ولا four cheese؟ شو عم تتمسخر يعني؟ بيتزا؟ اسمه برج بيتزا، كل العالم سأل، كل العالم بتعرفه. ايه. واعوج عم يقشط. ايه انت الاعوج. ماشي خيي. ايه. شو اسمه؟ بيتزا. بيتزا؟ هاللي بياكلوها بيتزا. هذيك بيتزا. إيه طيب ماشي. المهم خلصنا على الدول. ايه. يا ويلي. بس رحت على شو اسمه، شفت برج بيتزا؟ رحت على دنيز. مين دنيز؟ شو دنيز عادي؟ مين دنيز؟ شي بياخذ العقل. مرة حلوة؟ هذا اللي اخذ لك عقلك انت، النسوان. بس احكي كلمة. مين دونيز؟ مين دونيز؟ دونيز هيدي المدينة، هيدي شو اسمها اللي بإيطاليا، شو اسمها؟ فينيز. فينيز؟ اسمها فينيز مزبوط. هيدي مزبوط، معك حق فيها. كتر خيرك. هيدي مزبوط، معك حق فيها. خلصت على الدول كلها هيدي الجولة وعدت عائدا إلى البلد لهون. لا ايه. بس انت لازم تعرف، انت بتعرف شو حلو اوروبا. ايه. لازم تعمل لك مشوار على افريقيا. ايه ما انا حاطط افريقيا براسي. وين بدك تروح؟ اول بلد بدي اروح عليها تنزانيا. مثل ما عم اقول لك حاططها براسي، ما تقلي ما تقلي ما تقلي، هيدي لازم تروح عليها لانه فيها اشياء تاريخية كثير بتاخذ العقل. تنزانيا. شو قلت انا؟ تنزانيا. تنزانيا. ايه مزبوط. تنزانيا يا طيب عادل انت بتنقهر مني. لا. انت بس شوفني طالع طلعتي بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي، انا عارف. اتركني هلا. المهم جولتك مرة ثانية معي. بدك تطلع؟ خلص انا وياك. انا نستأجر كرفان، بس وين بدنا نروح؟ بدي انا برمك كل Europe. نعم؟ Europe كله لمر. هاي روق شوي، روق انت علي. شو بك عيب؟ ليش شغلتنا هلا؟ قل لي شغلتها. Europe Europe. ليش كيف تنكتب؟ قول لشوف اول حرف شو هو؟ EU. EU ايه شو؟ ما بتلفظه. بدك تشفطه؟ ما بتلفظه. ايه Europe. Europe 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 يا خيا Europe. خلص دم. شو؟ لك دم انا وياك بدك تروح يعني موافق؟ دم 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 مش دم. لك دم يعني من دمي عم اقول لك اياها من قلبي. روح ولا لك عادي شو بدك انت هلا؟ شو بدك؟ ما تقولها. بدي اقولها ونص. اوعى. بدي اقولها. I saw you جاكسس. عيب عليك. بس انا، بس انا لما اشوفه، لما شفته ما بس انا نادي تا هول ما بعرفهم، بس انا بعرفها. عدول طلع يا شكل. شايف؟ بدك سجار؟ ايه بدك سجار مع السكس بريسو؟ ما صايب ولا وحده. ليه؟ بلش فيها. اول شيء اسبريسو. ايه ماشي. بعدين سجار بيقولوا sugar. ليش انت بتقول سكر ولا شكر؟ سكر. سكر سجر، خلصنا. لا ما بدي، انت بدك؟ لا ما بدي انا، طلع فيي. طلع فيي؟ جنس عم تلعب football؟ ايه. محتال. إيه، انت بس شو؟ انا treadmill. نعم؟ عم بعمل treadmill عادي، ال treadmill ما سامع فيها؟ Treadmill؟ ايه بركض على ال treadmill. Treadmill. لا ما انا عم بركض ببعت mail. حبيبي عدول غير ال treadmill. Treadmill، Treadmill، treadmill. عم روح لعند dietitian. Dietitian؟ شي بياخذ العقل. Dietitian. Dietitian. ربى الاسمر شو بتشتغل؟ Dietitian. شو قلت انا؟ Dietitian. والله عملت لي برنامج عادي هيك مع احلانه مثل الريش يطير، الله يطول عمرها. عدول جاي هلا خبرك مبسوط قد الدنيا. ايه مزبوط. لقيت شغل. برافو. وبدي سافر. لا. شو لكن؟ بدك تتركني يا عباس؟ لك شو بدي اتركك؟ بروح وبجي خلص، هلا بنشوف اذا مزبطك معنا. طب شو؟ بتعرفني انا بروح على اعراس؟ لا. الله من عنده بس بده يعطيك بيعطيك. رحت حضرت عرس لواحد صاحبي. ايه. هون عامله بهذا الاوتيل اللي تحت. ايه. اخذ ballroom يا لطيف. واقف واقف واقف. Ballroom. واقف حاج تعمل ballroom. شو طيب balls؟ لا ball ball حرف بأسر؟ ايه. اه والله. المهم عدول تعرفنا عليه للزلمه تحت بالصدفة وعملنا موعد دغري. لا. ثاني يوم قال لي بتجي، رحنا مرحبا عادل. من اول قعدة انت وياه صار في بيني وبينه لوكيميا. قد ما بدك عادل. عباس. قد عباس تاخذ. لا كيمياء. اه كيمياء، انا قلت لوكيميا؟ إيه؟ اه sorry عدول مزبوط، هذه يعني اخذ وعطى. Teletubbies. Teletubbies. Telepathy. Telepathy، ايه antibiotic. ما خص ال antibiotic اللي هي. المهم عدول ايه قعدنا نحكي بالشغل، سمع قام شو قال لي؟ قلت له بالمعاش شو؟ ايه قال لي سكتش على بياض. كيف سكتش؟ حطه قدامي. شو سكتش؟ لك شو اشبك انت بتبطل كمان تستوعب؟ واحد بيعمل لك سكتش على بياض بيقول لك حط الرقم اللي بدك اياه. Check على بياض. Check على بياض، انا قلت سكتش. ايه؟ Sketch sketch Check check. طيب غلطنا بحرف، مرق لي اياه ماشي الحال. Okay. المهم قال لي بدك تسافر وبك اول محطة لندن. شركة كبيرة عادل. والله لها فروع كثير. حلو. يا لطيف عادل. قال لي شو؟ عامل باسبور؟ قلت له okay. قال لي لا بدك تغيره. ليه؟ بدك تروح تعمل هذا الباسبور ال geometric. Biometric. شو خص bio؟ مين bio؟ انت عم تقول لي biometric. هو الباسبور biometric. Geometric bio، شو دخل bio؟ Geometric. لا لا biometric، biometric، biometric. Geometric؟ Algebraic يا اخي. Algebraic، ايه algebraic منيح عادي، مزبوط هيدي biometric مدري شو هي. المهم عملت الباسبور. عملته عادي. برافو. وحضرت قد ايه انبسطوا فيك الامن العام؟ يا لطيف يا لطيف. ايه اجى بعدين هو صار يقول لي انه بده نبذه عن حياتي وكذا وهيك. مزبوط، بدك CV. إيه؟ قدمت له ال CV؟ لك شو بدي اقدم له اياه على اوراق؟ شو لكن؟ اعطيته اياه على fish memory. على fish memory؟ ايه على fish memory. Flash memory. شو قلت اني fish؟ Fish يعني راح. هاتي جوعان عادي مشان هيك fish. المهم. إيه؟ المهم عطينا اياها وهلا خلال اسبوع برد علي خبر. يلا ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. طعمينا شيء. انبسطت لك والله. طعمينا شيء. شو عبالك؟ حسب مين بده يدفع. انا مثل العادة. ماشي. موتزاريلا 6. 6؟ 6 ايه. Sticks. 6 بيجوا 6 هن. ما تفكرني هيك انا جاي من ورا اللفته. ايه شو كمان؟ وتحليه. تحلية. Van cake. Van؟ Van cake ايه. في باص كيك هون. في باص كيك؟ عم تتمسخر؟ باص كيك كبير علي، بدي فان صغير بيجي هدي طام طاولة مثل ال van. Pancake اسمها. Pancake. Pancake. شفت كيف بتنسي الواحد؟ ينساك الموت. شو نسيتك ليش؟ عرفت على بنت امبارح. لا عم تحكي جد؟ عباس رح تطلع فيها، رح تقول بتشبه حدا. هات لشو؟ مش مسموح. لك هات لشو؟ مين بتشبه؟ يا لطيف، بريجيت بادارو، كأنها هي لا راحت ولا اجت. بادارو؟ ايه هذه الممثلة الفرنسية. بيت شياح هديك. لك عن جد شو اسمه؟ شو قلت اني لا؟ بريجيت باردو. باردو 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 كده باردو يا قمر، صاحبني على الساهر كده هو. باردو يا قمر، صاحبني على الساهر كده هو. باردو يا قمر. I saw you جاكسس، I saw you جاكسس، I saw، I saw you جاكسس، I saw you جاكسس، I saw، I saw you. الله يعطيكم العافية يا شباب. شفت على الدور؟ ما بغشك أنا. شايف ملا view؟ View؟ ايه ليك. View؟ لك ايه منظر؟ View. View؟ View. View يعني أنت؟ لا you أنت. you انا مزبوط. ايه view، view منظر. حبيت؟ no حلو. شو؟ حلو. شو حلو؟ واحد جاي عم يدلك على شقة دافع حقها ملايين الدولارات، ليه بتعطي هيك wet wipes هيك على وجهك ببين دغري؟ شو بعطي؟ wet wipes يعني هيك عندك تعابير على وجهك يعني مقززة. wet wipes. wet wipes؟ ايه شو بيقولوا لها؟ bad vibes؟ bad vibes، bad vibes. قلت انا wet wipes. بين لي اسنانك، اضحك عادي. عمول ليك ما احلاهم كيف عم يشتغلوا. شقة حلوة. أوه اهلا بالمعلم مرحبا نعيم. شباب. اهلا بالمعلم نعيم. كيفك؟ اهلا وسهلا يا اهلا. شو معلم نعيم؟ شو حبيب القلب؟ كيف الشغل؟ ان شاء الله كله underground. شو هيدي؟ underground؟ الشغل underground يعني تحت السيطرة. under control. under control، under control. ايه كله تحت السيطرة خيي، ماشي الحال. شغل حلو ها. ايه بعد هلا بعد ما شفتوا شيء يعني، بكره لما يبين اكثر بيتزبط بصير. بدنا نشريه هون لعادل. والله يلا. دخلك عاد اشترى هذا اللي تحته؟ اي واحد؟ هذا اللي تبع ال United Station. مي مي شو هيدا؟ station؟ في واحد هون عادل بيشتغل ايه بالامم المتحدة. United Nation. United Nation. ايه ايه اشترى؟ اخذ هيدا، هذا اشترى تبع United Nation؟ ايه اخذ. والله جيرانك مرتبين يعني. اوه هذا اقل شيء. لا في واحد اجى من رياضو جانيرو. من وين؟ من وين؟ رياضو جانيرو. اي واحد هذا؟ رياض دو جانيرو؟ مين هو؟ ايه من رياضو جانيرو بالبرازيل. هي ريو دي جانيرو. لا رياضو دي جانيرو عادي، هذا شغله بالرياض واهله بجانيرو، فبيطير من هونيك لهونيك وبيضل جاي. ليرات قد ما بدك ليرات. منير اخذ كمان. منير اخذ منير؟ اخذ رح تخلص، ما في عندنا كثير نحن. هلا هو اخذ هيدي هون، هلا هيدي بدنا نعملها هي كمالتها يعني مش حطيت لي هذا البلاط. البلاط هلا بده جمعة زمان بيكون البلاط جاهز على الاخر. بلط؟ رح نخلص. اي نوع بلاط؟ سيراميك. واقف واقف. سيراميك، اذا ما بتحطوا سيراميك. عباس. شو؟ شو سيراميك؟ البلاط، نوع البلاط سيراميك. ميك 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 سيراميك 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 مثل ما اتفقنا سيراميك. ايه ونصه هذا سيراميك ونصه مزيكا. شو مزيكا؟ نحن اتفقنا على شو هي المزيكا؟ وين فرقة موسيقية؟ لمزيكا للبلاط، نوع البلاط شو اسمه هذا؟ موزايك. موزايك موزايك موزايك. ايه ايه موزايك. في مطرح موزايك ومطرح سيراميك. مزبوط. اخبرني عينك معلم نعيم. عادل يلا بلش انت همة هيك مثلي كمان. هو الشقة اللي اخذها هون كيف اي نوع؟ هي انت كيف اخذها؟ twoplex عادل. لا شو كيف؟ twoplex. هي duplex. plex طابق، twoplex طابقين، خلصنا. هيدي اللغة هيك صارت. twoplex؟ ما رح تتعلم لا انجليزي ولا فرنساوي بحياتك. خلينا نضيفكم شيء. معلم نعيم، ايه اذا شو بدك تشرب؟ انا باخذ واحد سكس بريسو، يلا اعطينا. شو هذا؟ اسبريسو. سكس بريسو. اسبريسو. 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 واحد اسبريسو للشباب، بتاخذ شيء؟ لا شكرا. ايه بتسلم عليك اكلير. مين اكلير؟ مين اكلير؟ مين عنده جارته اسمها اكلير؟ جارتي، عندي جارة اسمها كلير. اسمك؟ مش اكلير. ما هي بس تعيط لك عادل بتقول لها اكلير. بدي اقول لها اكلير. ايه يعني شو بيكون اسمها اكلير؟ لا اسمها كلير. شو الايه هيديك؟ عم قول لها ايه؟ انا وصلتهم ببعضهم. بس هي ميلفية حلوة. ها لكن بعد تاخذ معنا هون خلص. خلص رح نشريه هون لعادل. والله لا لا. إيه. ليك معلم؟ ما هو اسكن قريب فرد بناية. شو؟ نعم نعم علي صوتك. ابو الطلوع. لا انه مش رح اسكن انا وياك بفرد بناية. انا رح تسكن انا وياك بفرد بناية؟ لا انت بتنقهر مني. لك انت بس شوفني طالع طلعتي بتكسر لي مقاديفي، لانه انا بلبل بالانجليزي وانت بتحكي انجليزي. منك بلبل، انت انجا دوري بالانجليزي. شو بدك هلا؟ انت شو بدك؟ يا شباب لحظة لكم شغلة، عم ضيعوا لي وقت على الفاضي، فلوا انت وياه وراح لكم اياها كلمة واحدة، I saw you جاكسس، انت وياه. العمى؟ ها؟ عم شو عرفوا فيها هاي؟ انت قايل له اياها؟ ولا بحياتي جايب له سيرتها، ما فعلش هي عادل كثير. تعال هون ولا قرب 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 لهلا. يعني لطش التلفزيون عندك لبدك تغيره؟ لك شو لطشتنا عطلتش انت كمان ولو عادل، ما سمعت البرق والرعد امبارح بالليل؟ طيب عم تقلي بس انه طلعت ريحته. طلعت ريحته، خلص حطيت new PS. new PlayStation؟ PlayStation، new PS، new PS بتروح الكهرباء بتضوي بالبيت. اسمه UPS. new PS جديد هيدا ركبته، ما هداك كبيته. ايه ايه لازم، لانه ضروري تحطوا له هذا التلفزيون بده شو لك؟ new P UPS. لا خلص U اللي هي معلم. شو؟ طب هلا كل الطريق ما عم تفسر، جاي نعمل بوزارة الخارجية. عادل انت لا شفت ولا شعت. طب بس قل لي. اذا خبرتك بتضل top secret بيني وبينك؟ top secret. الله يوفقك. إيه. يصير بير غميق. إيه. انت بعرفك كل عمرك بير غميق. بقى بقى بدي فوت على السيرك الدبلوماسي. اي سيرك؟ سيرك الدبلوماسي، شو اسمه هذا؟ السلك، السلك الدبلوماسي. شو الثاني؟ سيرك؟ سيرك؟ ايه. انت بتزبط بالسيرك. ايه. إيه، شو ما بيطلع لي اعمل انا cancel؟ بلا شو cancel؟ لشو بدك تعمل cancel؟ cancel، انصر. اهلا وسهلا. cancel. انصر، اهلين. مرحبا. اهلين. مرحبا. اهلا، مرحبا. اهلين. اهلا، تفضل. انا معه. جايك الحديث، ما تفوت هلا. عدول، ما لي غيرك دخيلك، بدك تساعدني ها؟ خلص كل شيء. طول عمرك بس شوفني لكيت دغري بتنكزني. بس سؤال. نعم. مين اللي بده يقدم ال interview؟ انا. حضرتك؟ حضرتك مسيو عباس؟ عباس شاهين. نعم. نعم. والمسيو شو عم تعمل هون؟ انا جاي ساعد. انا جاي. يعني ما فهمت شو وظيفته؟ بده يساعدك بال هذا بده يساعدنا، هذا لقيته على الطريق قلت بجيبه معي، بده يساعدني، الله يساعده، ما كل عمري انا خلصه بالانجليزي، مش بيعرف يحكي كلمتين انجليزي هو. okay. علاش عادل مرق لي اياها؟ طيب فاذا الاسم قلنا عباس شاهين. شاهين، نعم. حضرتك شو اللغة اللي بتعرفها؟ شو كم لغة؟ أنا English education. نعم. شو بك عم تطمخمخ؟ لا. sorry بس بترجع بتقلي؟ English education. Educated. Educated، educated، صح عادل. okay. شو معك شهادات مسيو؟ إيه والله معي. ما تبلش. عندي شهادة تراكتورا بالهندسة. لا شو تراكتورا؟ هاي أول مرة بسمعها بس. أنا كمان. تراكتورا بالهندسة، تراكتورا ولا دكتوراه؟ ما أنا بالهندسة الزراعية عاملها. إيه؟ بتصير تراكتورا. تراكتورا، دكتوراه بالهندسة الزراعية، خلص. دكتوراه، دكتوراه. okay. طيب هيك تنفوت شوي بمعلومات عامة لشوف إذا اي طول عمرك عندك. تسمحي لي أقول لك شيء؟ تفضل. عندك يعني holiday smile بتاخذ العقل. holiday؟ holiday smile، شو اسمها يا عادل البسمة هي تبعت السنان المصفوفين؟ عجل انقذني. Hollywood smile. Hollywood، Hollywood. Hollywood. هوليوود. ما لانه كنا جايين هلا من تحت من ايه بعدنا بعدنا بالهيدا بالاوتيل. قد ما بحضر افلام. thank you، كلك ذوق. مين رئيس جنوب افريقيا؟ ولا ولا هاي بتعرفها؟ لك هذه اللي بعرفها. هول الاسئلة هينة. جاوبها. نيلسون مانديلا. ايوه معروف. نيلسون؟ نيلسون. نيلسون؟ نيلسون. نيلسون، شو قلت انا؟ ميلسون؟ ميلسون، نيلسون، نيلسون. ما تنكت هلا، احكي جد. عم نكت وحياة عادل، عم بقولهم بكل جدية. طيب رئيسة وزراء ألمانيا؟ طنجرة ميركل. طنجرة؟ لقيت غطاها. لقيت غطاها؟ شو هي اللي لقيت غطاها؟ شو عم تمزح معي هلا؟ نحن sorry، lingerie، lingerie ميركل، لانجري. انجيلا. انجيلا؟ انجيلا؟ معقول في وحدة اسمها انجيلا؟ هي اسمها انجيلا ميركل. انجيلا ميركل. هي يمكن اسمها نجلة بالاخر. شو انجيلا، انجيلا. عنا وقت لطق انجيلا، انجيلا ميركل. ميركل. ميركل، ميركل. حلو كثير. لا واضح انه معلوماتك كثير قوية. عم يمزح. بلا مزح. طيب فينا نحكي عن جد هلا؟ تسلمي، نحن عن جد. مين هو رئيس هلا الامريكي الحالي؟ هيني ما معقول. طيب انا فايت اذا بتريدي بدي اعمل انصر، عم تساليني هيك اسئلة. ما تواخذني، بعتذر منك. دونالد كرامب. دونالد؟ مش دونالد داك؟ لا هو من بيت داك. ليش عادي؟ لا طول بالك. دونالد ترامب. دونالد ترامب، دونالد ترامب. طيب anyways، شو هواياتك مسيو؟ ايوه. هلا كنا عم نقول لك انه المطالعة وتجميع الطوابع. لك الله لا يوفقك، شو خصك انت بهالقصه؟ انا بحب احضر افلام بوليسيه تحريه، بحب افلام هيدي تبع شربل هولز. مين شربل هولز؟ هيدا اكبر، هيدا التحري تبع شيرلوك هولمز. العمى بدي سنة لاقولها، شو هي هي عادي؟ شيرلوك، لا شيرلوك هولمز. شيرلوك هولمز. اها شيرلوك هولمز. ايه بعرفه. شيرلوك، شيرلوك هولمز. طيب مسيو، على كل حال هلا نحن معنا رقمك كمان هون. ايه نعم. thank you so much. انت مبين عليك كثير جنتلمان. يعني كيف؟ لحظة لا كيف؟ هي مزوقه جنتلمان. اول شيء جملتك غلط، قلت لها انت مبين عليك. انت مبين عليك تجي كثير جنتلمان. على كل حال مسيو، تشرفنا بمعرفتك، ميرسي كثير. الله يخليكي. هلا بحكي انا مع السكرتير برا بنحدد موعد ثاني، نحن بنتصل فيك و have a good day. قالت لك have a good day. ايوه. يوتيوب. لا مش يوتيوب. يوتيوب؟ شو بيقولوا لها؟ يوتيوب. يوتيوب؟ يوتيوب. thank you. يوتيوب. تفضل. I saw you جاكسس. قال لك اياها، قال لك اياها، ما راح اقول لك شو معناتها. welcome to the crap عادي. قوية. ميرسي. اذا بتريدوا في عندنا موعد ثاني. يعني بنيجي بيمشي الحال بالهيدا ايه كله هذا كابوتشينو نسكافيه حكاية قصة كذا. شو خلص؟ شو بعرفني شو قلت انا؟ خاطركم. I saw you Jackson. Joyeux Noël. Joyeux Noël. الساعة بدنا نقوم ناكل. بس لأن ناطر صاحبي عباس. أما أخبركم عنه؟ جاي حدا بعد؟ ايه عندي شاب صاحب اسمه عباس، مهضوم كثير. هلا بس يوصل وصل. عباس فوت فوت، فاتح الباب. فوت. عدول؟ فوت فوت. اجا. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells. ايه ما قلت لي مرحبا. اهلا عباس، فوت فوت. عدول حبيبي انت. Merry New Year. ايه؟ Merry New Year عادل. ما هي يا Merry Christmas يا Happy New Year. عم عايدك بالعيدين، معلش ما تواخذنا، بلكي ما شفناك براس السنة. Hellos. Hi، كيفك؟ How are yous؟ هو منيح. كيفكم؟ هو بيحكي اجنبي كثير. كان عايش برا يعني؟ لا هو مفكر حاله عايش برا، بس بمخه عايش برا. عارفك انجو، رولا. Hi عباس. Bonsoir، كيفك؟ Nice tomato. Tomato؟ Tomato؟ بركي بده انا بجيب في هول tomates cerises. لا لا قصده nice to meet you. Nice tomato يعني تشرفنا ب Nice to meet you. بدك كنت لحول nice to meet you. Tomato بندورة. لا هيديك ال tomato بندورة. Tomato بندورة بعرفها. اسكت. المهم إيه. شو عبس؟ عدول حبيب القلب، ليش منك عامل القعدة بأوضة ال cheminée؟ أوضة شو؟ ما هون بندني. أوضة شو خيي؟ بال cheminée، ما عندك cheminée هون؟ Cheminée، cheminée. Cheminée ما هي سخنة هونيك نقعد كنا. لا انت فاهمان. بس ده مهضوم. ايه مهضوم كثير. بعدين لا بفتاك ولا طلطلة ولا شيء، شو الأكل؟ بفتاك؟ بفتاك؟ لك هيدي اللي بيلقطوا فيها صحون وبيقعدوا ببرموا، بحطوا نتفة رز ونتفة سلطة ومدري شو هي. بركي قصده بوفيه. بوفيه؟ مزبوط. لشو قلت أنا؟ بفتاك. قلت بفتاك. ايه هي ما اسمها بفتاك؟ لا. ايه okay. بوفيه بوفيه. ايه هيدي بيكون فيها تركي وما تركي. لحظة لحظة، شو بيكون فيها؟ قلت شي غلط؟ شو بيكون فيها؟ تركي. تركي. تركي؟ تركي تركي والله. ايه تركي جوزها من 3 سنين. عم بمزح. تشرب نبيت؟ خلص انا وياك فرد كيس. يلا انا وياك عدول. ايه يلا. قوم جيب له كبايه بدك. لا. شو جاب لكم هدايا سانتا كروز؟ لا رقاصة. مين سانتا كروز؟ رقاصة ها. مين سانتا كروز؟ اللي بيجيب هدايا شو اسمه؟ سانتا كلوز. شو قلت أنا؟ سانتا كروز. هديكي سانتا. طيب مزبوط، خلص غلطنا مرة، غلطنا بالحرف مرة. جايبين هدايا لبعضكم؟ أكيد طبعا. بعدين عدول ما بعرفك هيك أنا. شو في؟ وين ال lapin؟ ايه lapin؟ الناس بعيد الميلاد بيعملوا lapin بيزينوها. ليه أنت عندك أرانب ما كنت عارفة، ما فرجيتنا إياهم. عندك أرانب؟ Lapin. شو ال lapin؟ شجرة، شجرة الميلاد شو اسمها؟ Sapin. Sapin؟ طيب مين جاب لي lapin؟ أرانب وعم بتمسخر كمان. ما مشكلة، ما تواخذونا. ماشي ما تواخذونا. Sapin sapin. طيب وين هي؟ هلا حيجوا، هلا ما فت قاعدين هون بأوضة القعدة، هلا نفوت على الصالون بتشوف ال lapin ال sapin. ايه مزبوط معك حق. شو قصتكم؟ شو قصتكم؟ شو في؟ ليه عم تنق؟ ليه فقري هيك والعادة؟ فقري؟ أنا فقري؟ حاطط لي بزر وفستق وهول شو اسمه العصي. حاطط كستنة. عصي؟ حط charcutier. أكيد عم تمزح. شو charcutier؟ بطلتوا تعرفوا شو ال charcutier انتو؟ ال charcutier هيدي الأجبان المنوعة. Charcuterie. Charcuterie. Charcuterie شجرة. مهضوم، ما تقول لي مش مهضوم. بعدين تعال اقول لك. شو؟ انت وين فايت ايدك فاضية مع عيد ميلاد اليوم؟ جيب شيء معك، ايد الفاضية مشوية. يا بسيطة، ما تطلع علي اطلع، شو بجيب لك يعني؟ Broche de Noël؟ Broche؟ Poche de Noël. لا. بوشت؟ Poche de Noël. Poche de Noël. بوشت؟ عن جد عم تحكي؟ عم تمزح. Bûche. شو ها؟ Bûche. Bûche هذا اللي بيروحوا فيه وبيجوا فيه. هذاك البوس يا ماشي الحال. لا عالمي عالمي. ما تخاف. شو؟ جبت لك جفت. بيقولوا gift. لا جبت لك جفت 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 سوبر بوزين، له هيك بوزين فوق سوبر بعضهم. بوزين، الا بده ينزعها ما في. وصيت لك عليه. يلا cheese. عادي اشرب. انت ليه بتنقهر مني؟ في عالم ما بقهر قدام العالم انت بتنقهر مني. بقهر منك. انت بس تشوفني طالع طلعتي بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي. انت هي مش طالعه طلعه. جايب لي عصي ونحن بدنا نحارب فيهم هون. هول bâtons salés اسمهم. ليكي انت وياها. I saw you جاكسون. يا وانت معهم. سبنا؟ ما بعرف. غير الله ما بيعرف شو معناتها. لا شو معناتها؟ ما بعرف، بعرف قول يا. يلا اضحكي انت. رقاصة عزمتي رقاصة. عزمتي. خليك قاعد وصافي، قلت لك تعا ما بدك تجي. شو ما فهمت انا. سهرت سهرة من العمر. انت ومين؟ انا ومين؟ انا وكارل. ومين؟ كارل؟ كارل اسمه ايه؟ كارل؟ ما في كارل؟ بلا اسمه كارل الزلمة. مين كارل؟ لك هذا ال photogénique، اهم photogénique بالعالم، هذه رقم واحد بالمصورين. Photographer. يا شو قلت انا؟ Photogénique. Photogénique؟ كيف تستعمل انت photogénique. هو اذا بس هذا يصور هو photographer. صح انت photogénique. هاي مزبوطه عدول. إيه شو وين قعدتوا قعدة؟ ما فيني اقول لك. ليه؟ قعدنا قعدة privée عادي. قعدة شو؟ Super privée. لك privée privée يعني ما فينا نحكي فيها، خاصة. Privé؟ Privé؟ Privé مش brevet. لا privé هي الشهادة اللي بيقدموا عليها. لا هديك ال brevet تبعيتي اللي بيقدموا عليها؟ ايه مزبوط. شهادة ال brevet وقعدة privé. عدول يا لطيف. قعدة privé يا لطيف. الزلمة جاي بعده طازة. وين كان هو؟ كان عنده كرفان، شارك بكرفان له اول ما له اخر عادي. شو كرفان عباس؟ شو خصك يعني؟ لا إلك علاقة لا بالإنجليزي ولا باللغة ولا كرفان، المهرجان اللي بيعملوه. شو كرنفال؟ وشو قلت أنا؟ كرفان. كرفان مزبوطة، مزبوط. إيه؟ ماشي الحال، كرنفال صح. كرنفال؟ ايه. وين كانوا وين بقى وين؟ كان عاملوه بكوالالمبور، أهم مدينة بالعالم. كوالالمبور؟ لا حوالالمبور. اسمها كوالالمبور؟ لا هو كان بحوالالمبور، حواليها يعني. كان عم يفتل حواليها، هو كان بلمبور، ما كان فيها جوا، كان حواليها. حوالالمبور. حوال ايه. مزبوط معك حق، عم يلف حواليها صح، معك حق. المهم عادي، انا جايبه ليش؟ ليه؟ جاي خصيصا بده يعمل photo section معي. Photo section؟ شو لك؟ Photo session؟ Photo session؟ Photo session صح. Photo session. قلت اني photo section؟ Photo section. لانه بتعرف انا عندي ال dommage تبعي كمان، ما في. اهم شيء ال dommage. إيه شو لك انا عادل، ها؟ شفت انك انت معي؟ شو ال dommage؟ كل كلمة بدنا نوقف عليها على الدور. شو ال dommage؟ يعني ما ناوي لا تتعلم لا انجليزي ولا فرنساوي، وهي كلمة بالفرنساوي مثلا، dommage يعني الصورتي. Image. Image هاي اللي بتشتغل عندكم بالمكتب. هذيك اسمها ايمان. ايمان، sorry sorry ما انتبهت، ما راحت هيك وهيك، ما بيأثر، ماشي الحال. المهم عدول قعدنا من بعد السهرة. ايه. باربيكيو ما باربيكيو كذا. باربيكيو. باربيكيو ما بتبرم السياخة اللحمة. ايه لو بتبرم اسمها باربيكيو. باربيكيو، المهم باربي هي. ايه. ما تلعب عينك يمين وشمال. المهم خلصنا. ايه. شو طلبت انا؟ شو؟ لانه بدي اقول لك اياها بالتفاصيل تبعها. ايه. طالب crème chantilly. بس وقف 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 وقف. انت ما اكلت من الباربيكيو؟ انا طالب crème chantilly. Chantilly. Chantilly ياي من الكريمة كانت عادي. ياي شانتيي. ايه مزبوطه معك حق، شانتيي هي. ايه. المهم عدول عم حط انا هيك المعلقة بتمي. ايه. انطرق الزلمة. ليه؟ جمد. بشو؟ صار معه depression. يا لطيف. شو صار معه؟ جمد. Depression. Depression. لا depression غميق قوي بقوة. صار هيك ما بقى يعرف يحكي، طلع فيي هيك وانا اطلع فيه هيك، مع انه اخذ له هديه مرتبه. شو اخذ له بايدك يعني؟ ما بيحب الالعاب هو، ما عايش زمن الطفولة. ايه؟ طرقته هديه عادي. شو؟ دونالد ديك. بس وقف. شو بس؟ شو بك بس وقف، مثل كانه حكينا كلمة منا مزبوطه. دونالد داك. دونالد ديك اسمها؟ داك. لك البطة هاي شو اسمها؟ داك. وهديك الديك شو معناتها؟ ما تقولها، ما بتنقى. يا لطيف، العمى على هالقصة، نحن ما قلناها على الهوا، وأنا أقول مارقة علي هاي الكلمة. بدك تروح؟ لوين بدك تروح؟ لعنده لهيدا كارل تعرفني عليه؟ بدي أعرفك عليه إيه، بس هلا نحن آخر حلقة. طيب شو؟ بعد في جملة ما طرقناك إياها بدنا نقول لك إياها. قولها. توديعة. قولها. I saw you جاكسس. ميرسي حبيبي عادي.